هلو حبايبي، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله الكل بخير وصحة وسلامة وسعادة يا ربي. اليوم الفيديو مالتنا تزيين كيك بعد انقطاع تقريب 10 ايام من الكسل والاهمال بقناتي. طبعا الجو كلش بارد وماكو اي واهس واحد يصور وينزل فيديوهات، بس يعني بهاي الفترة انا كل ما اشتغل كيكة انزل مقطع، يعني العفو اصور منها مقطع واحتفظ به بالتليفون على مود قلت من يصير له واهس انزل لكم الفيديو. ويا رب الفيديو يعجبكم وتستفادون منه ولو معلومة بسيطة مثل أي فيديو. الفيديو مالتنا اليوم تزيين كيك موديلات بسيطة بألوان حلوة وزاهية. طبعا هذا القياس قياس 18، بس الارتفاع مالته تقريب 9 سنتيم أو العفو أكثر، يعني 9 أصابع أو 8 أصابع، أنا هيك أقيسهن. ارتفاع الكيكة كلش حلو، هذا يصير الحشوة مالتها أنا سويت 3 حشوات يعني حسب رغبة الزبون، والموديل أنا هذين الموديل أنا على ذوقي سويتهم، يعني ما اختاروا أي موديل. ومثل ما جاي تشوفون هذا مروار أصفر ومروار أحمر. وايد سألتوني عن المروار، المروار بنات أنا أجيبه شفاف وأنكهه وألونه باللون والنكهة اللي أريدها أنا. إن شاء الله حبايبي الفيديو يكون حلو وممتع، وأهم شي لا تنسون اللايك، واللي ما مشترك بالقناة يشترك ويفعل زر الجرس على مود يوصلك كل ما هو جديد، وتكتبوا لي تعليق حلو مثلكم يا حلوين. حبايبي اعتذر منكم لأن أنا ما منزلة فيديو الدونات، طبعا كلش هواي طلبوا طريقة عمل الدونات. إن شاء الله الفيديو اللي ورا هذا راح أنزل لكم طريقة عمل الدونات بأقرب فرصة. إن شاء الله الفيديو يعجبكم وتستمتعون بالمشاهدة. لهنا راح أقول لكم مع ألف سلامة، انتظرون إن شاء الله فيديو جديد. انتظرك طول العمر واقضي عمري كله وعمر. تعال انسى يلي فات، خلنا اشوفك بس لحظة، صدقني ما اقدر انساك، حبي لك للممات، حبك.